فارس عرب. قل له هو يجيب جو والازحار بسرعة. ايوه وخبز جبن. جو يا ابن الحلال لا تنازلن، لا الله يلعن. اسلم. الله عليك شعب عاد ولا هين. مساء الخير. مساء النور. ايش حالك يا قريب؟ الله اخواننا القطريين. ارحب مليون. هلا والله، تدري نحب قطر. عساك بخير، واحنا بعد والله نحبكم. اسمع، برسلك رابط شوي. هلا. بيجو تي في. أوب. في الخاص. من ترسل لي انا ولا من؟ اي رابط، هذا الرابط تبع مسلسل حقنا. انزين انت متى بتجينا؟ وين قطر؟ ايه. قطر ان شاء الله اذا فتحوا الكورونا. انزين مفتوحين كلها حقر اسبوع وخلاص. اي بس عندنا في السعودية ممنوع نطلع. ممنوع عندكم الحين؟ اي والله. انت وش تشتغل؟ يلا ان شاء الله، ان شاء الله قريب مو بعيد. وش وظيفتك انت؟ لازم تعرفها. يا عادي يعني ما في شيء. انزين اسمعني، ترى طلعت بس عشان اكلمك. تدري يا جلاد، تدري هلا ارحب. اقول شيء. ايه ارحب. تدري يا جلاد من اول ادور جوجل، اكتب جوجل واحد عنده لحية عشان احط صوره عرض. اي والله. لا ما لا خلاص ما لا. زين تبي هذا، تبي الصورة هذه خذها عادي. يا حبيبي والله. حلالك والله. الله يسعدك. زين شو السالفة؟ ترى كل يوم اسهر عشانك انت بس. الو السلام يا عليكم. حبيبي والله يا جلاد. يلا الله يحفظك. يا مرحبا. هلا حبيبي. صبحك الله بالخير يا جوجو. صبحت بالنور والسرور يا مرحبا مليون. كيف الحال؟ طيب والله بخير. شلونك؟ والله بخير. جوجو بسألك سؤال بسيط جدا. تم. تحبني؟ اعرفك عشان احبك. جحدتني يا الوسخ. ما اعرفك يا رجال. ولا سناب؟ السناب طول عمر السناب، مش دراني عنك. شو اسمك انت؟ ليكون تصور لي انت دايم، تصور لي سياراتك وتصور لي. لا انت مصور الصغيرة حقتك ذي. قمقم يا وسخ، يا وسخ، يا قليل الحياة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. كيف حالك يا أخوي؟ والله هذا من الدقة القديمة، عافك الخاطر. شلونك؟ والله طيبين الحمد لله، أخبارك؟ والله بخير نحمد الله. أبي يعني شلون أعطيك معلومة، شلون هذه يقولوا لا، يعني أفيدك بمعلومة وما أدري كيف. تفضل. أنت ما دامك بارك الله فيك، الله يزيدك إن شاء الله، والله يعطيك قد ما تستاهل، وإنه قفلت target تمام. ليش ما تسوي سؤال إنه ليش ما تسوي بس خيري نفس الناس اللي يسوون؟ وش زي ايش؟ يعني بس خيري مثلا تفتح وتخلي الناس تستفيد، اللي مثلا محتاجين وايد وايد كثير، يعني اللي حالتهم سيئة للغاية. طيب هذا ما يجوز. ليش تسوي بث خيري قدام العالم؟ انا ليه ما اسوي الخير؟ انت تسويه لوجه الله، هو يصطفل يجوز ولا طيب ما يجوز؟ طيب طيب انا ليه ما اسوي الخير بدون الناس ما تدري؟ ايه هو صح كلامك صح. طيب اقول لك شيء، بس انه انا معك بس كلمة، طيب لو سمحت، لو سمحت بس كلمة. بقول لك شيء. طيب انا معك الحين. ثواني بقول لك شيء. تفضل. علي الله عنهم متابعيني ما يدرون وانت ما تدري. قسم بمن حل القسم، عندي مسجد في السودان باسمي وباسم متابعيني وباسم ربعي. بارك الله فيك، بس انا بدي اقول لك شغله تمام. الله يكتب الاجر للجميع. طيب الحين لو ناس لو في ناس محتاجين بامريكا مضبوط، انت ما تقدر تعرفهم ولا يمكن تلقاهم في البيجو، تقدر لو تساعدهم بالراتب عشان يستفيدون منه. هذا كل المقصود، ولا انا ما جايني شيء عدم مؤاخذة، عرفت؟ انا من متابعينك يعني. يا عيال السودان رخيص يا عيال، مسجد رخيص، وهني غالي والله، مليون وعليها. انا منين اجيب مليون؟ عرفت انا ايش اقصد يعني؟ ايه انت سويت ولا ما سويت هذا الشيء؟ ارحب يا حداج. بارك الله فيك يا حبيبي. اقول لك عندك وعشان تدرع تبادل لاول شهر. يا مرحبا. يا مرحبا. السلام عليكم. الو. سلام. ما عندك صوت انت. الو، السلام عليكم. سلام ورحمة الله. والله يا جعيد، انا شايفك انت رقم واحد في البيجو بادبك واحترامك واخلاقك، وربنا يهديك ان شاء الله، ربنا يهديك ان شاء الله تبقى رقم واحد في البيجو في العالم كله. يا حبيبي والله. والله انت من الناس المحترمين اللي انا دخلت شفت في البيجو. يا حبيبي. وربنا ان شاء الله يدي يخليك رقم واحد على طول ان شاء الله. انا مصري بس انت فوق دماغي اقسم بالله. انت بالرياض؟ ادبك واحترامك. انا بالرياض. ونعم والله حبيبي والله. والله والنعم فيك، والله ما عليك زول، انت كفاية ادبك واحترامك دي يكفيني اقسم بالله. انا اقسم بالله داخل البرنامج ده عشان احترم الناس المحترمة اللي زيك. والله شوف، انا بقول شيء في خاطري. اتفضل. انا رجال بكون صريح، انا قبل ما كنت يعني اشوف نظريتي في المصريين قبل، معليش على الكلام بقوله، انهم اتفضل، مسخين. تحت امرك. انهم مسخين، لكن امس جاني هديه حساب ببجي قيمته 7000 ريال من مصري، قسم بالله والله. حبيت مصر كله ابوه، واول واحد احبك انت. تبشر بالسعد والله، وانت اقسم بالله قمة الادب والاحترام، وان شاء الله اشوفك رقم واحد في التمثيل وفي البيجو كله ان شاء الله. الله يرحم والديك ويطول. والله وانت بتقدم محتوى محترم، ما بتدخلش تتكلم دهور، بتقدم محتوى محترم، بيئتك نظيفة، ابوك علمك على التربية النظيفة والله. والله الناس صدقوا الناس، مصر امك. قسم بالله، قسم بالله انا بدخل البرنامج اقسم بالله عشان كنت تنزل الرياض اقسم بالله فوق دماغي، تعوز شاليه، تعوز شقه، اي حاجة فوق دماغي. فيها شاليه. فيها شاليه يا باشا محترم اقسم بالله. اهربوا اهربوا. تعال اقسم بالله، تعال اتفضل وتحت امرك الشاليه اقسم بالله العظيم، يا حبيبي وعلى حسابان. يا حبيبي. والله اقسم بالله انا يزيدني الشرف لما اطلع معاك guest. يا حبيبي الله يسعدك ابد. ادبك واحترامك اقسم بالله العظيم، وان شاء الله نشوفك دايما في النجاح والتطور ان شاء الله. يا حبيبي الله يكرمك. الو الو جوجو. هلا حبيبي. علومك؟ والله ابشرك. والله فيه كلمة في الخاطر بقولها وبس. اسلم. انت رجال والله انك محبوب ولك شعبية. الله يرحم والديك. قسم بالله. وشوف لو انك انت لو انك ما انت محبوب ونيتك طيبة ووجهك واحد والله وفقك، والحين يعني تروح دبي، تروح الامريكان، تروح يلا ايه انت شوف خلك على امورك ذي، قسم بالله ان الله رزقك ان شاء الله وامورك طيبة. الحمد لله الحمد لله. شوف أيوة. ابى اقول لكم وما بعد ما تنزل بقول كلام انتبه لكلامي. حلو. كلام ضروري. انت لا تلتفت للناس. أبد. شوف يقول لك روس رفعناها معزة وتقدير، وروس نوطيها وناطع عليها، اط عليها مقعيد. انت انسان محبوب والله انك محبوب والله. الله يرحم والديك. ولو والله ما يحبك ما حبب. شو عندك جيش يا ولد؟ الله يسعدك يا ولد، ابتجح ابتجح. الله يلعنك الله يلعنك، لا تطيرني من العجه. الوكاد نحبك يا سويده. لبى والله الكوينينه. اللي بيفهم قصة المسلسل له 3 شهور، له اكثر من 5 شهور قاعدين يخططون ويجهزونه. حلو. ويشهد ارحب يا مبارك، ويشهد علي الله يا عيال ان ما جاني خبر الا يوم طلبوني. يقول حنا نتابع البيجو لنا اكثر من 5 شهور، وفي كانت اسمين في روسنا، الاسم واحد الله يستر عليه لان ما انا بذكر اسمه لان ممنوع. فيقول قعيد انت من الناس اللي اخترناك ومدري ويش ومدري ويش ومدري ويش. اللي ما هو مصدق جعله ما يصدق، الله لا يوفقك. ان كانك تحرقني وترفع ضغطي، لا ترفع ضغطي الله يرفع ضغطك، الله يجيب لك قانون في الله يرفع ضغطك والله العظيم. ف الصلاة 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 الصلاة، وبرك والديك وامك. انت خذك.